قولي واحد شحال اليوم، قولي واحد 8 ملايين هكذاك. voilà شي غالي. انا معليش، انا ما نسكنش هنايا، نسكن في فرنسا، mais اللي هنايا c'est très difficile. تسمى انت كي جيت هنايا صرفت 800,000؟ شحال؟ 8 ملايين. هاني درك برك خسرت شحال؟ 150 هاي 300. تسمى في النهار تخلص 300؟ كثار كاع، des fois كثار. ايه، parce que علاش؟ عندي العجوز انايا، نشري لها اللي تحب، نشري لها اللحم تاع الماعز، نشري لها اللي تحب نشريها لها. voilà، donc انا نجي نجوز رمضان هنايا.